التمارين الأكثر طلباً للتعلم يمارسها نخبة الرياضيين، وتحتاج إلى مستوى متقدم من القوة، كما أن التقدم فيها بطيء جداً، ولكن بمجرد إتقان إحداها سيكون ذلك كفيلاً بأن تتعلم البقية. لست بحاجة إلى حمل المعدات الثقيلة أو البحث عن صالة رياضية، ومع الحد الأدنى من المعدات المطلوبة يمكن الوصول إلى هذه التمارين جميعاً، التي يشترك لتأديتها مجموعات عضلية متعددة. ولا تتوقع أن ترى تغيرات بين عشية وضحاها، ولكن مع التدريبات الصحية واتباع نظام غذائي متوازن يمكنك رؤية تغيرات كبيرة في الوقت المناسب. فلا يمكن لأي شخص الوقوف على اليدين بإصبعين فقط من المحاولة الأولى. والآن هيا بنا نتعرف على أصعب تمارين الكاليستانكس، وما هي العضلات التي نحتاجها لتأدية كل تمرين على حدة. لكن قبل أن تكمل هذا الفيديو لابد أن تشاهد فيديو الكاليستانكس الذي أعددناه في وقت سابق، والذي سيعطيك لمحة عامة عن هذه الرياضة وكيف نشأت وكيف يمكن ممارستها، ويمكنك مشاهدته من خلال الضغط على الإشعار الذي ظهر لك في أعلى الشاشة. باك لافر أو الرافعة الخلفية تحتاج من 2 إلى 12 شهرا لإتقانها، وتعتمد على عضلات البطن وأسفل الظهر والكتفين، وهي ضمن التمارين التي تكون ثابتة، فيما يعني أنك بحاجة لأن تحافظ على جسمك ثابتا لفترة معينة عن طريق شد العضلات. لإتقان الرافعة الخلفية بدون إصابات يجب أن يكون لديك أيضا نهج ذكي والتعلم من شخص لديه خبرة. فرونت لافر الرافعة الأمامية هي تمرين رياضي آخر وجد طريقه إلى مجتمع تمارين الشارع تماما مثل الرافعة الخلفية والعلم البشري، وتعتبر الرافعة الأمامية بشكل عام أصعب من تمرين الرافعة الخلفية. ولإتقان التمرين يجب أن تكون العضلات التالية: الجزء العلوي من الظهر والذراعين وعضلات البطن وعضلات الأرداف قوية ومدربة بشكل صحيح. هيومن فلاج العلم البشري اسم التمرين يصفه بشكل دقيق، فأنت تحاول من خلاله تقليد العلم المعلق على جانب العمود، من بين أكثر الوضعيات التي تحتاج إلى استخدام عدد كبير من العضلات، وتحتاج من 2 إلى 12 شهرا لإتقان هذا التمرين. ويعتمد على عضلات البطن والكتفين والذراعين والجزء العلوي من الظهر. يتطلب العلم البشري عملية تعلم مخططة ومدروسة جيدا، مع تمارين متقدمة تناسب مستوى اللياقة. بلانش يتطلب البلانش مهارة وقوة وقدرة على التحمل، لأنه يجب الاعتماد على كل العضلات تقريبا، وحتى الجاذبية تعمل ضد سير هذا التمرين، كما أن لاعبي الجمباز النخبة يقضون سنوات في التدريب لإتقانه. يعتمد على عضلات الذراعين والكتفين والصدر وأسفل الظهر وأخيرا عضلات البطن. The Wheel Roll Out يمكن إجراء معظم تمارين الكاليستانكس بدون معدات، ولكن هذا التمرين يتطلب بعض القطع البسيطة لأدائه. لإنهاء هذه الخطوة ستحتاج إلى مدحلة ذات عجلات، وتعتبر خطوات هذه الحركة بسيطة للغاية، بدءا من تدحرج عجلة الركبة، ثم التدحرج الجزئي للعجلة، وأخيرا التدوير الكامل للعجلة. 90 degree push up قبل أن تجرب هذا التمرين بمقدار 90 درجة ستحتاج إلى إتقان الوقوف على اليدين والحفاظ على جسمك في خط مستقيم بسهولة، والتدرب على عمليات الضغط على اليدين وعمليات الدفع الجزئية بمقدار 90 درجة قبل محاولة البدء بإتقان التمرين بشكل كامل. هاند ستاند براس مجرد تجاوزك لوضع الوقوف على اليدين يمكنك الانتقال إلى الضغط على اليدين، والشكل الأكثر تقدماً من هذه الحركة هو الوقوف على اليدين بذراع واحدة، ويحتاج إلى وقت طويل لإتقانه. تمرين دفع سوبرمان بيد واحدة. إذا كنت قد أتقنت تمرين دفع سوبرمان وكنت مستعدا للانتقال به إلى المستوى التالي،
فيمكنك ترقية خبرتك عن طريق إتقانه بيد واحدة. يعمل هذا النوع من تمارين الضغط على الجسم بالكامل، ولكنه يركز بشكل أساسي على أسفل الظهر والعضلة الأساسية والكتفين. يمكن أن يؤدي ذلك إلى وضع الكثير من الضغط على ظهرك، لذا يجب التدرب على التمرين بشكل بطيء، والتقدم أيضا فيه سيكون بطيئا. مينا. إذا كنت قد أتقنت L-Set و V-Set، فإن مينا هو المستوى التالي للأعلى، لأنك بحاجة لأن تكون مرنا بشكل كبير. ابدأ بالجلوس على شكل V، وأرجح جسمك للأسفل لثني ركبتيك بجانب وجهك. تضع هذه الخطوة ضغطا كبيرا على كتفيك، لذا تأكد من أنك قد شققت طريقك من خلال التقدم للوصول إلى هذه المرحلة، وتأكد من أن جسمك يمكنه التعامل مع التوتر، وأنك على استعداد للانتقال إلى هذا المستوى. One Finger Pull Up. إذا كنت مستعدا لأخذ خطوة إلى الأمام والتباهي أمام الآخرين، يمكنك البدء في تنفيذ السحب بإصبع واحد في روتينك الرياضي التالي. سيتطلب هذا التمرين الكثير من قوة المعصم والكتف واليد. The Muscle Up. تمارين رفع العضلات هي واحدة من أشهر التمارين، تحتاج من 2 إلى 6 أشهر تدريب، وتعتمد على عضلات الظهر والذراعين، وهي ليست بسيطة كما تبدو في هذا الفيديو، لكنها أسهل بقليل من التمارين الأخرى، وهي التمرين الوحيد الذي يجمع بين حركتي السحب والخفض دون الحاجة إلى الاحتفاظ بوضعية ثابتة للجسم، وتتطلب عملية شد العضلات قدرا هائلا من القوة. إن أداءها ليس صعبا من الناحية الفنية، ولكن عضلات الذراعين والكتفين بحاجة إلى مستوى متقدم من القوة. One Arm Pull Up. يعد الوصول إلى إتقان هذا التمرين من الإنجازات الحقيقية التي يصل إليها المتدرب، ويضع هذا التمرين ضغطا كبيرا على مفاصل الكتفين، ويعد من التمارين الممتازة للظهر. Triple Club Push Ups. تمرينات الضغط هي العنصر الأساسي في أي روتين تمارين رياضية تقريبا، ولا يستغرق إتقانها بالشكل الصحيح وقتا طويلا. ولإضافة بعض التحدي إلى هذه الخطوة، يمكنك البدء في إضافة بعض الحركات البسيطة، كما أن إضافة بعض التصفيق يضيف قوة متفجرة إلى الروتين. يستهدف هذا التمرين عضلات الصدر والبطن. تعتبر هذه التمارين التي ذكرناها من أصعب التمارين في العالم، وقد تحتاج إلى سنوات لتتعلمها، لذلك لا بد أن يكون التقدم في البداية بطيئا، وبذلك فأنت بحاجة إلى الصبر لإتقانها. والآن حان الوقت لتخبرنا عن التمرين الذي أعجبك وتود إتقانه. وللمزيد حول تمرين البلانك الذي يعتبر من الأساسيات للمبتدئين، شاهد الفيديو من هنا.